السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بكم مزيانين. دونك اليوم في السلسله ديالنا ديال لا كونطابيلتي جينيرال غادي نبداو لو بروميير اكزرسيس كي كونسيرن لو بيلان دوفرتور. دونك شفنا في لو كور لو بيلان دوفرتور هو لو بيلان اللي كيكون في لو بروميير جانفي ان، دونك كيكون في الاول ديال العام. Donc l'énoncé qui roule, l'entreprise Dina a un exercice comptable qui coïncide avec l'année civile. Sa situation patrimoniale se présente comme suit. Donc on a les éléments du patrimoine ou les montants ديالهم le 1er janvier 2015. Donc il بغيتو توقفوا الفيديو هنايا تشوفوا l'énoncé تاخذوا les éléments باش تحاولوا تصاوبوا l'exercice عاد نكملوا نشوفوا الكوريجي ديالو. Donc vous pouvez faire une pause la vidéo, sinon on peut continuer. Donc le travail à faire, c'est établir le bilan au 1er janvier 2015. Donc quand nous le bilan, bien sûr qu'il y a l'actif, le montant, passif ou le montant. Donc les trois éléments de l'actif, l'actif immobilisé, l'actif circulant hors trésorerie, la trésorerie active. دونك شنو كيكون عندنا في لاكتيف ايموبيليزي في ديك لي زيليمون اللي عندنا اللي شفنا كنشوفوا شنو هما الحاجات اللي كيكونوا عندنا كنحتاجوهم في اكثر من عام، يعني لا دوري ديوتيليزاسيون ديالهم كتكون سوبيريور ا اون اني. هادو كيكونوا اكتيف ايموبيليزي. لاكتيف سيركيلون هما لي زيليمون اللي كيتبدلوا لنا durant l'année. دونك كيكون لي مونطون ديالهم كيتبدلوا بحال لي ستوك، بحال لي كليون، لي كريونس كليون، يعني الفلوس اللي كنتسالون لي كليون ديالنا اكسيتيرا. دونك لاكتيف ايموبيليزي فين غادي نجبروه في لو بلان كونطابل. لاكتيف ايموبيليزي في لو بلان كونطابل في لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان غادي يكون عندنا في لا كلاس 2. دونك اي اليمون اللي كاين في لا كلاس 2 غادي نكلاسيوه في لو بيلان في لاكتيف ايموبيليزي. pour l'actif circulant hors trésorerie غادي يكون عندنا في la classe 3. Donc la trésorerie active, la trésorerie c'est-à-dire l'argent, tout ce qui est argent. Donc tout ce qui est argent qui qu'on indique la classe 5. Alors les billets quand je brûle les chèques postaux, la banque ou la caisse. Donc نعاود نشرح. Donc l'actif immobilisé هما les éléments اللي عندي في الباتريمون اللي ما كيتبدلوش pendant l'année. L'actif circulant هما الحاجات اللي كيتبدلوا لنا، يعني كيتوقع فيهم دي شانجمون دو مونطون ديالهم في العام، يعني في اقل من عام، بحال لي ستوك، بحال دونك لي ستوك عندنا لي ستوك دو مارشانديز، ماتيير بروميير، دو فورنيتور دو بيرو اكسيتيرا، ou les créances clients, les TVP etc. Donc هادو غادي نجبروهم في la classe 3. pour la trésorerie active عندنا قلنا لي شيك بوستو، لا بانك ولا كيس، وكاينين في la classe 5. OK. Donc nous avons le passif. Passif عندنا le financement permanent. عاود نفس لا لوجيك. دونك لو فينانسمون بيرمانون هي الحاجات يعني المداخل لي سورس دارجون اللي اللي عندنا اكثر من عام. لو باسيف سيركولون هما لي ديت اللي عندنا قل من عام. ولا تريزوري باسيف هي لي ديت اللي كتكون عندي، يعني كتكون عندي لو كونت ديال لا بنك ديبيتريس. من بعد نشرحوا هذا لو بوين هذا. دونك الفينانسمون بيرمانون غادي يكون عندي فيه لو كابيتال راس المال ديالي، les emprunts auprès des établissements de crédit، يعني الا كان عندي شي emprunt auprès de la banque اللي غادي نخلصو في اكثر من عام، و اذا خديت شي ايموبيليزاسيون يعني شي فورنيسور ديموبيليزاسيون حتى هي اكثر من عام، دونك كتكون في فينانسمون بيرمانون. pour le passif circulant غادي يكونوا عندي فيه لي ديت اللي دونك كيتبدلوا قلنا في وسط العام اللي غنخلصهم في اقل من عام، بحال لي ديت envers l'état، les dettes fournisseurs يعني les fournisseurs خصني نخلصهم etc. دونك هادو غادي يكونوا عندي في الباسيف سيركول. دونك الفينانسمون بيرمانون باش نجبرو في البلان كونطابل سي لا كلاس 1. دونك اي اليمون اللي عنده كيبدا بواحد، لو كونت نيميرو دو كونت ديالو كيبدا بواحد، يعني في لا كلاس 1 غادي يكون في الفينانسمون بيرمانون. في الباسيف سيركولون غادي نجبرو في لا كلاس 4. دونك اي élément من ديك الطابلو اللي شفنا في لي لونسي اللي جبرتو لو نيميرو دو كونت ديالو كيبدا بلو نيميرو 4 غادي نكلاسيه في لو باسيف سيركولون. وبيان سور فهمنا لا لوجيك لانهم قل من عام، هادوك دي ديت غادي نخلصهم قل من عام. او تريزوري باسيف حتى هي غادي تكون في لا كلاس دو تريزوري اللي هي لا كلاس 5. اون باس. دونك ها هو لو بيلان كيفاش غادي يكون عندي. غادي نشد ديك لي زيليمون غادي نكلاسيهم. دونك غنجبر في لاكتيف ايموبيليزي عندي لي تيران. Les terrains, c'est une immobilisation. Les constructions,
البني يعني شي حاجه لي باتيمون اكسيتيرا دونك هادو ما كيتبدلوش في وسط العام يعني الباتيمون ها هو تما تا هو اكتيف ايموبيليزي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ماتيريال دو ترونسبور موبيليي دو بيرو ماتيريال انفورماتيك هادو كاملين في لاكتيف ايموبيليزي كننزل كل واحد بالمونطون ديالو و دوا فير اتونسيون لي مونطون لي شيفر لي زيرو دائما لي ستودون دونك يغلطوا في لي زيرو كنكتبوا شي زيرو ناقص شي زيرو زايد دونك يتخابقنا يحسب دونك يفو اتر فريمون très attentif. Donc l'actif circulant hors trésorerie غادي نجبر toujours قلنا les stocks ou les créances الاغلبيه هما اللي كيكونوا في les exercices بزاف. Donc عندنا les stocks de matières premières, stock de produits finis, créances sur client. Donc هادو كاملين غادي نجبرهم قلنا في la classe 3 وكنعملوا كل واحد بالمونطون ديالو etc. Trésorerie active عندي avoir en banque ou espèces en caisse. كنفيريفي انني ما نسيت حتى شي élément من لو طابلو اللي عندي في لينونسي وكنجمع لو توتال غادي يجيني هنايا لو توتال ديال لاكتيف 2,317,040 عندي في الباسيف دونك في الباسيف فينانسمون بيرمانون عندي emprunt auprès des établissements de crédit وعندي fournisseur d'immobilisation دونك fournisseur d'immobilisation يعني شريت شي ايموبيليزاسيون اللي غادي نخلصها بالكريدي يعني ما نخلصوش شي سور بلاس او كونطون غادي نخلصها اكريدي ولكن supérieur à une année يعني داك الفورنيسور غادي نبقى نخلصو مثلا على 5 سنين اكسيتيرا دونك كيدخل حتى هو في الفينانسمون بيرمانون وكيتسمى فورنيسور ديموبيليزاسيون غادي نجبروه حتى هو في لا كلاس 1 دونك كنزل لي مونطون ديالهم من بعد عندي في الباسيف سيركولون عندي ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون نوقفوا هنايا نشرحوا واحد دقيقه الفرق بين ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون ou fournisseur d'immobilisation. Donc fournisseur d'immobilisation, dette sur acquisition d'immobilisation, هادو deux comptes qui تستعملوا فاش كنشري شي immobilisation. Donc فاش كنكون شريت immobilisation, soit غادي نستعمل le compte fournisseur d'immobilisation, soit dette sur acquisition d'immobilisation. Donc شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق انني الا كنت غادي نخلصها قل من عام غادي تكون عندي في الباسيف سيركولون وغادي تكون ديت سور كتسمى ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون ولا كنت غادي نخلصها اكثر من عام غادي يكون في الكونت فورنيسور ديموبيليزاسيون اوكي دونك واحده في الفينانسمون بيرمانون واخرى كتكون في الباسيف سيركول دونك وعندي ديت فورنيسور يعني هما الفورنيسور اللي كنشري من عندهم لي مارشانديز ولا ماتيير بروميير يعني الفورنيسور العاديين اللي كنشري من عندهم الحاجات اللي كيكونوا في الستوك ديال لاكتيف سيركولون اما هادو لي موبيليزاسيون كنكون شريت لي موبيليزاسيون يعني شريت تيران شريت شي ماتيريال اكسيتيرا وهاد لي فورنيسور هادو الفورنيسور عاديين اللي كنشري من عندهم دائما كنتعامل معاهم اللي كنشري من عندهم لي ماتيير بروميير اولا لي مارشانديز اكسيتيرا دونك كنزل لي مونطون في تريزوري باسيف ما عندي والو دونك كنجمع لو توتال كنجبر عندي 975,590 ديجا في لو كور قلنا ان لو توتال اكتيف والتوتال باسيف خصو يكونوا متساويين اذا بريزونطيت البيلون بحال هكذا راه ما كملتش ليكزارسيس سي فري كو شبرت لي زيليمون كاملين اللي عندي ونزلتهم ولكن ما عنديش ليكيليبر علاش حيتاش واحد الحاجه ناقصه اللي هي حنايا خصنا نزيدوها في البيلون غنشوفوا شنو هي دونك هو لو كابيتال سوسيال دونك اي انتربريز في الفينانسمون بيرمانون ديالها خصنا كيكون عندها واحد الكابيتال يعني ديك راس المال اللي بدات به هذاك راس المال من غادي نجبروه هو ما كاينش في التمرين مي بيان سور حنايا اللي خصنا نزيدوه يعني هذا هو لاستيوس ديال التمرين باش غادي نعرفوه بيان سور غادي نعمل لو مونطون اللي كان عندي في لاكتيف ناقص المونطون اللي كان عندي في الباسيف يعني 2,317,040 ناقص 975,590 غادي يجيني هو 1,341,450 دونك هو المونطون ديال الكابيتال سوسيال هو اللي كيكون الناقص اللي عندي في البيلان باش يكون عندي ان بيلان دوفرتور équilibré والتوتال ديال لاكتيف كيساويني التوتال ديال الباسيف وكيكون المونطون ديالهم هو 2,317,040 دونك فوالا لا فيديو توش ا سا فان حاولت نعطيكم واحد ليكزامبل بسيط على البيلون دوفرتور شرحت فيه كلكو زيليمون اللي يكونوا مهمين ولا ما كانوش مفهومين عند يعني كيكون فيهم شويه ديال الاخطاء بالنسبه لي ستوديون سورتو ديك القضيه ديال فورنيسور ديموبيليزاسيون ديت سور اكيسيون ديموبيليزاسيون اكسيتيرا دونك فوالا جيسبر لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم الا عندكم شي سؤال خليوه في لي كومونتير ونتلاقاو في الفيديو المجاي ان شاء الله. سلام.